قالوا بانني انا كندير وكندير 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 وكندير. ها هي تحليله، ها هي les amis، كنحطها لكم هنايا. كلشي négatif négatif، ما كاين حتى شي حاجة انا كنديرها، الحمد لله. ها والله جاو ضدي. خوتي، ما نطولش عليكم، غتشوفوا واحد الفيديو على واحد بنادم، على واحد المراة هبطت واحد التحليله، وكيقول بان هاد التحليله هي كتبين بانه ما كيعملوني دروغا، ما كيعملوني مخدرات. اخوتي، بما انني مدمن سابق على الهروين وعلى الكوكايين، انا بيدي كنت كنمشي نعمل هاد التحليله هاد اللي كيقولوا هادو باش ما كطلع لي والو. كنت كنمشي نتعاطى المخدرات، وملي كتفوت 3 ايام، ملي كتفوت 3 ايام ما كيبقى الجسم ديالك يبقى فيه والو، رغم انك تكون كتعمل الهيروين والكوكايين. ما يكذبوش عليك اخوتي. وكاين واحد الحاجة اخرى، ما كيديوش البوله ديالهم، كيديو بوله ديال يماهم ولا د خواتهم. ملي كنمشيو كيحلوا لهم ديك البوله، كيجبروا بوله ما فيها والو. نتحداه نهار اللي يعمل la drogue يمشي يعمل تحليله، ما يبقاش موراها ب3 ايام عاد يبقى يقول لك هاي انا، ها هما كيقولوا انا ما طلعت لي شي تحليله. التحليله خوتي، واذا كنتي كتعمل la drogue اليوم نهار الاثنين، عندك الاثنين، الثلاث، الاربع، نهار الخميس ما غيصبح فيك والو. غتمشي عند الطبيب غتبان بحال اللي ما عمرك عملتي la drogue. غنزيد لكم في بالكم اخوتي.